بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. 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 पढ़ें। ऊंची आवाज से। ولا يحيا. ثم فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. फिर से फिर से سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ऊंची आवाज से। قد أفلح قد أفلح من تزكى.
हा की जबर को ध्यान से पढ़े, लंबा नहीं खींचना। قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى